ما معنى كلمة هللويا الشهيرة؟ كلمة هللويا تكتب بالإنجليزية هكذا، هي كلمة عبرية في الأساس وتستخدم كلفظ ديني في الديانة العبرية والمسيحية خصوصا في الدول الغربية والولايات المتحدة الأمريكية. هللويا هو لفظ للتسبيح وذكر الرب سبحانه، وتعني هللويا تسبيح الله أو تمجيد الله. كلمة هللويا أصلها في اللغة العبرية وليس العربية، لذلك تستخدم في الغرب عند اليهود وفي الكنائس المسيحية أيضا. في الإسلام يستخدم المسلمين ألفاظ عربية تحمل نفس المعنى لكلمة هللويا مثل الله أكبر، سبحان الله، والحمد لله.